عام ترينا راني في جرجيس، انا في l'aller نلعب ضد Club Africain في رادس قدام 25 personnes. شو معناها جرجيس؟ طالعه بال Ligue 2، طالعه بخايبه، elle était mal montée. كنتذكروا التاريخ كيفاش جرجيس طلعت ال Ligue 1، واحنا وقتها نعملوا في saison exceptionnelle، عملنا 1-1 وكنا ما باش نحيو بطوله الخريف الافريقي لولا تعادل النجم باش خذت الافريقي البطولة بتعادل ضد ترجي جرجيس. مشات ال phase الثانيه، retour et cetera. donc نقولها معناها، لا نقول، لا لا، نقولها اللي قبل ال match décisif انه وقت سليم الرياحي وكان يقولوا ما يحبوا يكذبوني، مصطفى الوحيشي هو ال manager général وقتها، عاونوا جرجيس معناها une prime conséquente باش يشدوا l'Étoile. نلعبوا contre l'Étoile في جرجيس، on a fait un match exceptionnel، عملنا 1-1، تعطات prime pour le résultat معناها positif، فهمت؟ هذه ما قلتهاش قبل. هاني قلتها توا، 200,000 دينار تعطات وقتها، وكان منصر ولا كان سليم رياحي ولا يقولوا le contraire معناها. donc ومن بعد سليم الرياحي جا لجرجيس على اساس انه باش يدخل في شراكة هو مع اوتيل، مع مولدي عبيش وقتها et cetera، على اوتيل انا هذا شنو، فهمت؟ وبدات التخمين، بدات التحضير نتاع شنو هو الماتش، خاطر le dernier match احنا ال Club. انا وقتها بكل تلقائية قلت راني انا وملاعبيتي ضامن الميثاق الرياضي et je le dirai غدوه وبعد غدوه. وانا لعبت ضد جرجيس il y a 2 semaines مع مستير وعملت ماتش في جرجيس، وانا لعبت contre بن قردان الجمعة اللي فاتت، وميثاق الرياضي بالنسبة لي معناها c'est sacré. donc انا قلت اللي انا راني ضامن انا واللاعبيه نتاعي. هز تليفون الرئيس يقول لي: انت يا اخي وحدك ضامن الميثاق الرياضي؟ قلت له نتكلم عن نفسي انا، ما نتكلمش على حتى حد. قال لي مالك على ذمه نفسك. ووقعت اقالتي.